أربعيني؟ بابا خلنا أبلي. بابا يا بليدي خلينا نشوف الاخبار، الدنيا شبيها. اخبار؟ عمو نصبغ شعر لو لحية؟ نصبغ؟ شنو رايك غسان؟ أثير هاي لبسة شبابية مو مال عمرك، يراد لك شوية شي كباري. كباري؟ دباعي شلون مبين اصغر من عمره؟ اي والله صدق. قصدون علي؟ لا، على كاظم الساهر. شنو استاذ تصبغ؟ شنو صغير غير أربعيني. هلا، أنا كلش معجبة بيك. شكرا. ممكن آخذ صورة؟ اي تفضلي. شكرا عمو. عمو طفوها للقلوبات، شكو فندق خما فندق. طفي؟